مغربي ولا مغربيه، وحتى نتوما بحالي ما جيين تشجعوا السبوعه في la CAN. هذا الفيديو غتحتاجوه بزاف. من المطار ابيجون خصنا نبدلوا الوجهة سان بيدرو، المدينة اللي غيلعب فيها المنتخب المغربي ثلاث الماتشات الاولين. حنا باقيين في المطار، عندك ثلاثة ديال الحلول. الحل الاول، كان عندك اموال باهظه واموال تترعرع، تقطع به الطيارة من المطار ديال ابيجون نيشان لسان بيدرو. ال vol الثمن ديالو 2000 درهم aller-retour، وخصك télécharger application يانغو. علاش غن télécharger يانغو واصلا كاين الطاكسي؟ واخا الطاكسي هنا يعمل لك يانغو. يانغو الثمن ديالها اصلا راه باين شحال، بحال اندرايف. مورا ملي تاخذ يانغو تفتش على البلاصة اللي فيها الطاكسيات ولا اللي فيها الكيران. ما عندهمش محطة واحدة ديال الكيران، اكثر من 50 محطة غير في ابيجون. الثمن ديال الرحلة كيتبدل على حساب الشركة اللي انت ماشي معاها، واش ماشي مع الريال مدريد ولا ماشي مع التشي. قبل ما نبدا la Coupe d'Afrique من 120 درهم حتى ل 150، وإلا كنتو صحاب غتقامكم رخيصة بزاف. غتكريو طوموبيل، الثمن ديالها 500 درهم للنهار، وبالشيفور 700 درهم. على الطريق البحرية باش تمشي من ابيجون لسان بيدرو كاينه 350 كيلومتر. ان شاء الله دابا غنشبر الطريق باش نمشي لسان.